رمضان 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 يا حبيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنىكم تكونوا في أفضل الأحوال، في تمام الصحة والعافية. وعواشركم مبروكة وعيدكم مبارك سعيد، تدخل عليكم بالصحة والسلامة إن شاء الله تعالى. وصفة اليوم أو الفيديو ديال اليوم هي حلوة باردة كتوجد وكتحضر في أقل من ساعة، دغيا دغيا كتوجد بدون فرن بدون أي حاجة. سهلة سريعة التحضير، والأهم أنها لذيذة وجد جد اقتصادية غير مكلفة. ما نطولش عليكم ونمر مباشرة المقادير وطريقة التحضير. عندي 300 غرام ديال الفول السوداني او الكاوكاو البلدي الصغير، وعندي بسكوي، يعني داك البسكوي ديال خديته ب6 دراهم، ماريا، استعملت انا ماريا. وعندي التمر، انا خديت واحد. غادي نخلط في الاول هذاك البسكوي مع هذاك الفول السوداني او الكاوكاو البلدي الصغير اللي حمرته انا غير في المقله. غادي نضيف لهم واحد الرشيشه ديال الملح، ديك الرشيشه ديال الملح كتعطيهم واحد المذاق لذيذ صراحه. جربوهم، يعني رشوا، ديروا فيهم هذيك الرشيشه ديال الملح. هنا خديت واحد تقريبا كاس عنبة ديال العسل اللي ضروري انكم تسخنوه اولا، لانه دغيا كيعلك لكم ديك الحشوه، وثانيا ملي كيبرد كيزيد يعلك، ضروري تسخنوه. عندي تمايا تقريبا واحد 30 ما بين 25 و 30 حبه ديال التمر اللي شديتهم وحيدت لهم البذر ديالها اولا العظم وطحنتها في ال hachoir. الا ما توفرتش عندكم ال hachoir، آه آه يمكن لكم تمعسوه غير بال fourchette. صراحة انايا درتو في ال hachoir ولكن ما تمعش ليا مزيان، ومن بعد زدت معكتو بال fourchette. ومع هذاك البسكوي فانا ضفت واحد 2 ملاعق كبيرة ديال جوز الهند او الكوك. هنا كيف ما شفتوا، من بعد ما تجمعات ليا هذيك العجينة كاملة، فاصبحت ليا العجينه. هنا خديت les moules ديال السيليكون. الا ما توفرش عندكم les moules ديال السيليكون، غتاخذوا هذيك العجينة وغادي تشكلوها اما دويورات، يعني هكا كويرات، ولا غادي تطلقوها، يعني تاخذوا واحد البلاستيك وتطلقوها على شكل يعني مستطيل او مربع وتبداو تقطعوا. وهنايا خديت ال moule ديال السيليكون وخديت الشوكولاتة البيضاء ذوبتها فوق حمام مائي، شوكولاتة غير Gala، انا استعملت Gala، ما ضفت لها حتى شي اضافه، ما ضفت لها لا زيت لا والو. دخلت ال moule ديال السيليكون للثلاجه او المجمد باش تماسكات ليا هذيك الشوكولاتة دغيا. من بعد غادي نبدا ناخذ هنايا الحشوه اولا هذيك التعليكه. صراحة هاد التعليكه بهذيك الطريقة اللي عطيتكم كتجي صراحة لذيذه، يعني كتكون مغايره للحشوه اللي عاهدناها في حلوة ديال الرخامه، يعني كتكون لذيذة لذيذة بزاف بهذاك البسكوي وبهذاك التمر وبهذاك جوز الهند اللي ضفنا ليها، كتعطيها واحد المذاق لذيذ. ما قلت لكمش بانني انا تبقات ليا من هذاك العسل، انا ما ضفتش هذاك الكاس كله ديال العنبه، ولكن تبقات ليا منه ربع كاس. هنايا من بعد ما يعني عمرت هذاك الكمية كاملة اللي عندي في ال moule ديال السيليكون بهذيك الحشوه اولا بهذيك المعجون، فانايا غادي نبدا ناخذ الشوكولاتة البيضاء وغادي نبقى نضيفها من الفوق وغادي نبدا نخبط. ضروري في هاد les moules ديال السيليكون تستعملوا شي، يعني تستعملوا هذيك شي طاوه اولا شي لاطا ولا شي حاجة باش تبقاو، هي اللي غادي تعاونكم باش ما يتعوجش لكم، لان ال moule ديال السيليكون الا ما درتوش ليه شي حاجة من التحت، ملي غادي تبغيو تهزوه غادي تزلع عليكم هذيك الشكلاطه مع الجناب. هنايا من بعد ما عمرت هذوك القوالب، فانايا خديت شوكولاتة سوداء اللي انايا ذوبتها حتى هي فوق حمام مائي، لان مازال غادي نشكل بها يعني باقي اشكال اخرى. فانا بديت كنعمل خطوط فوق، بديت كندير خطوط، يعني خطوط ديال ميلفوي، وغادي ناخذ cure-dent او عود الاسنان او اللي عندكم او غير السكين، وغادي نبدا نعمل الخطوط، نبدا نجرف هذوك الخطوط ديال الميلفاي. يعني هذه على شكل حلوة الرخامه بلا ما نبقاو نقطعو. بالنسبة اللي ما عندهمش les moules ديال السيليكون فانتم غادي تشكلوهم، يعني ديروا غادي تسرحوها وغادي تاخذوا شي قطعه دائريه. الا بغيتو دائرات غتقطعوا دائرات، بغيتو مربعات ما عندكمش قطعه دائريه غتاخدوا كاس وتبداو تقطعوا. هنايا الشكل الثاني خديت هاد ال moule ديال السيليكون اللي على هاد الشكل. غادي ناخذ الشوكولاتة السوداء اللي انا ذوبتها فوق حمام مائي، ما زدت ليها لا زيت لا والو، فقط بدون زيت، ما زدت ليها حتى شي اضافات. غادي نبدا نعمر يعني غادي نبدا نعمر القار ديال هذاك الشكل. من بعد فانا دخلته المجمد، تقبطات هذيك الشوكولاتة يعني حتى جمدات. غادي ناخذ الحشوه اللي صوبناها وغادي نبدا نعمر في ديك ال moule ديال السيليكون، وغتخليو واحد شوية فين تفرغوا الشوكولاتة السوداء باش تجيكم قاده. ضروري تخلي واحد المكان شوية، غير شوية ماشي كثير، باش ما تجيكم الشوكولاتة كثيرة بزاف. تخليو واحد المكان صغير باش ملي تبغيو تخويو الشوكولاتة تجيكم قاده. غادي نعمر انا كلشي المولات كيف ما قلت لكم. فاللي ما عندهمش هاد les moules غادي يا اما غادي تسرحوا غتاخذوا بلاستيك وغادي تسرحوا الحشوه ديالكم، ومن بعد غادي تبداو تقطعوها. غادي تبداو تقطعوها اما دوائر واما مربعات واما يعني نتوما الشكل اللي بغيتو. من بعد غادي تبداو تقطعوها كيف ما قلت لكم، اما دوائر اما مربعات، وغتبداو تزينوها بالشوكولاته. الا بغيتو تغمسوها كاملة في الشوكولاتة يمكن لكم، بغيتو غير تغمسوا الوجه ديالها فيمكن لكم تعملوا نتوما الشكل اللي غيريحكم. بالنسبة اللي ما كيتوفروش على les moules ديال السيليكون، فصراحة هاد les moules ديال السيليكون يعني كيوفروا يعني سريعين، وحتى الا ما عندكمش ال moule فماشي مشكل، يمكن لكم تقطعوا مربعات يعني على حسب. الا كانوا عندكم المراشم فغيكون حسن، غتبداو تقطعوا وتبداو تغمسوا الوجه من الفوق، يعني غير غتحطوه من الفوق وتخليوه حتى تجف من الفوق، ومن بعد غتاخذوا الاسفل ديالها وتبداو تغمسوه. هنايا خديت ال moule الشكل الثالث والاخير. خديت هادوك العقيق ديال الملون ودرتو من التحت، ومن بعد غادي ناخذ الشوكولاتة البيضاء اللي انا ذوبتها وما ضفت ليها حتى شي اضافات، لا زيت لا حتى شي حاجة. غادي نعمر هذاك ال moule وغادي نبدا نخبط. ضروري تبداو تخبطوا بهذاك الاناء اللي لتحت وتبداو تقادوا باش تكون الشوكولاتة مقاده. دخلتها للمجمد حتى تبرد، راه ما يمكنش لكم ديروا هذيك الحشوه الا ما بردات الشوكولاتة. الا درتوها وهي باقا ما جمداتش فغادي تخربق لكم كلشي. انا غادي نبدا نضيف الحشوه كاملة وغادي نبدا نقادها كيف ما قلت لكم. غادي نقادها وغادي نخلي واحد شوية باش تخلي لي المكان غير شويه، باش تخلي لي المكان فين نكب الشوكولاته، يعني نغطي الحشوه بالشوكولاته. فانا خديت هنايا في الاسفل ديالها درت الشوكولاتة البيضاء هنا باش نغير، ما نديرش البيض بيض بيض اولا كحل كحل كحل. فانا درت من الاسفل شوكولاتة بيضاء ومن الاعلى غندير الشوكولاتة السوداء. هنايا الشكل الاخير غادي ندير خديت هنايا الشكل الاخير تبقات ليا، فانا قررت انني ندير كويرات، يعني الشكل اللي بغيتو، اما بغيتوهم صغار ولا بغيتوهم في هذا الشكل متوسط ولا بغيتوهم صغار من هكا، نتوما لكم الاختيار، يمكن لكم تشكلوا كيف ما بغيتو. هنا خديت الشوكولاتة البيضاء اللي ضفت لها واحد شوية ديال الزيت باش تكون خفيفة، ولكن ما يحتاج بلا ما تضيفوا لها الزيت لانها ما غاديش يعني غتبقى باينة لكم الحشوه من الداخل، يعني هذيك اللون ديال ال marron. فبلاش ما تضيفوش ليها الزيت، خليو الشوكولاتة البيضاء خاطره هكاك وغادي تغمسوها في الكوك. هنايا الحبات اللي تبقاو ليا خديت الشوكولاتة السوداء، ما ضفت ليها حتى شي اضافه، وغادي نبدا نغمسها في ال vermicelle اولا الشوكولاتة ديال الشعرية اولا شعرية الشوكولاتة كيف ما تيقولوا لها الدول الاخرى. كيجيو لذاذ صراحة، جربوها بهذه الطريقة اللي عطيتكم، اكيد اكيد غادي تعجبكم، انا متاكدة ان شاء الله تعالى غادي تعجبكم. هنايا خديت كويغطات، بديت كندخل فيها هذوك الحبات، ولكن من بعد انايا بانوا لي بان الحبات يعني كبار على هذوك الكويغطات، فانا غادي ندير الشوكولاته، غادي نبدا غادي نسكب واحد شوية الشوكولاتة ونحط الحبة باش تلصق عليا باش ما تبقاش طيح ليا من الكويغطات. هنايا الشكل هذاك الشكل اللي من الفوق من التحت ديالو. اولا الفوق ديالو الابيض والاسفل ديالو الاسود عفوا. فمن بعد ما تماسكات ليا الشوكولاتة فانا غادي نزولهم من هذوك les moules ديال السيليكون، فهما كيتزولوا بكل سهولة. الشكل ديال الرخامه كيف ما كيبان لكم كيجي صراحة شكل زوين، والمذاق اكيد لذيذ. انا غادي نزولهم، الشكل ديالهم كيجي راقي وكيجي زوين، وما كتاخذش منكم، صدقوني راه ما كتاخذش منكم حتى ساعة ديال الخدمة. يعني بالنسبة للنساء العاملات اللي بغاو يديروا هكا حلوة، فهاد الحلوة ما غاديش تشد لكم نهائيا، يعني لا المجهود ولا الوقت، دغيا كتحضر. فقط الشوكولاتة ذوبوها فوق الحمام مائي، ما غتكونش عندكم الروينه، وما غاديش تدي لكم الوقت، وبدون فرن، بدون اي مجهود. الا توفروا عندكم هاد les moules ديال السيليكون كيبقى افضل، ما توفروش عندكم راه كيف ما قلت لكم غادي تاخذوا اما كويرات واما تسرحوها وتبداو تقطعوا اما دوائر ولا على حساب les motifs اللي عندكم. اذا هذا هو الشكل النهائي ديال البلاطو ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، واللي اول مرة كتزور القناة ديالي مرحبا بك، شاركي في القناة وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد. ولا عجبكم هذا الفيديو او les vidéos اللي كنحط ما تبخلوش عليا، الله يجازيكم بخير ب les likes ديالكم، ما تبخلوش عليا، مخدمين الفيديو، ما تبخلوش عليا، الله يجازيكم بخير ب les likes ديالكم باش يتشاف الفيديو من عند اكبر عدد من الناس، وتبارطاجيوه مع الاهل والاصحاب والاحباب. ولا عندكم اي سؤال او استفسار او تعليق فمرحبا بارائكم وباستفساراتكم وبتعاليقكم، وشكرا، والى فيديو قادم ان شاء الله تعالى.